عسلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نبدو un petit projet ونبدو نكبرو معاه بشوي بشوي. باش نعمل new project، باش نسميه par exemple PFA PF5، باش نعمل OK. ال pfSense هو شنو؟ ال pfSense c'est un firewall. Firewall donc لازم يكون ما بين un WAN et un LAN، معناها باش يكون هو كجدار الناري بالعربي ما بين ال réseau externe، généralement هو الانترنت. هذاك علاش باش نحطو un cloud. ال cloud هذا على ال serveur باش يخدم بال GNS3 VM اللي هي هذه موجودة في وسط ال VMware. نمشو نبدلو لها اسمها، نسموها par exemple WAN. OK، باش نستحقو ال pfSense نتاعنا ك firewall، باش نستحقو switcher، باش نعملو deux départements par exemple، switcher اخر كيف كيف بال GNS3 VM، switcher اخر. هذا مقترح من عندي، معناها انتم تنجموا تعملوا switcher واحد. Switcher هذا مش يكون فيه مثلا département informatique في وسطها des Windows، des machines Windows كيما هذه وهذه par exemple، كيما نجم نقولو فيهم des VPC، مجموعة متاع VPC. هذا كما قلت لكم اقتراح من عندي، معناها باش نمشو تو نربطوهم. نكليكو على الكابل، كليكو على ال WAN باش تخرج من l'ETH0 باش تمشي le em0. كيف كيف الكارتة الثانية باش تربطوها بال switch هذا هكا. هذه ال architecture مش نقترحوها، قلت لكم شوي بشوي نبدو نكونفيغور. باهي، نجي ال bouton droit ونعمل start. خدمت كان pfSense. Bouton droit اخرى باش نعمل console. ال console هو هذه الماكينه pfSense نتاعنا، كاين باش نخدموها في machine virtuelle عاديه. باش يبدا يمشي معنا بشوي بشوي، باش نانستالو pfSense، باش نلانسوه على الجوجل كروم، ونبدو نكونفيغوروه بشوي بشوي. هذه الفيديو متاع الليله ان شاء الله. باهي، الماكينة ويندوز هذه كيف كيف راهو نجمو نخدموها. نجي نعمل start ونعمل console. كي تحل ال console نتاعها باش تحل الماكينة، باش تكون فيها mot de passe. ال mot de passe نلقوها، نذكروها هذه اللي تيليشارجينا منها، يعطيك mot de passe par défaut. وين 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 normalement ال password، هاك ال password شفتوها، Password ال O صفر ال P majuscule والوحدة تو نخلوها، نحلو بها الماكينة متاعنا وندخلو نجمو نبدلو ال mot de passe اللي حاجتنا به. معناها ال password نتاع الويندوز تو نكتبوها لهنا باش ما ننسوهاش. هاك P majuscule في بلاصة ال O صفر، Password point d'exclamation. OK كمان عندي غلطة في بلاصة ال O، بلاصة ال O صفر وهذه زايد. باش تنجمو تشوفوها هاني زوميت. به، نستنو ال VM تاعنا هذي يتحلو بشوية نتاع ال pfSense. نتاع ال pfSense باش يطلع لي هكا، باش نعمل accept، OK، select، OK. مانيش باش نبدل شيء باش ما نصعبش عليكم ال configuration. لهنا لازمني نكليك عليها، ال clic نتاعها هي étoile، l'étoile تتعمل بال espace. نعمل OK. قال لي تحب تسجل هذوما؟ نقول له oui. نستنوا شوي. باش نعمل pause للفيديو خاطر يبطى شوي. قاعد تو redémarrer، يكمل وحده كل شيء و redémarrer، تكليك عليه juste redémarrer redémarrer. Juste redémarrer باش نعملو configuration بسيطة بعض الحاجات. باش يعطينا adresse تاع WAN، adresse تاع LAN par défaut، باش يمدهم حسب ال réseau الموجود هو فيه. باش نقولوا له شكون ال WAN نتاعك شكون ال LAN نتاعك. Généralement هو يعطينا 6 cartes réseau par défaut، زوز مهمين هذاك مش نستعملوهم نحنا، والاخرين optionnels مش خلاهم. احنا قلنا يربط ما بين WAN و LAN، نستعملو زوز بركة. مش نعملو له اول حكايه on va assigner كل interface على انا carte. ال WAN راهي تابعه ال EM 0، وال LAN راهي تابعه EM 1، كان باش نزيدو DMZ تابعه ال EM 3، كان نزيدو carte dVLAN كذا، ما نعرفش ايش باش نزيدو وين باش نمشيو بيه ال projet هذا. انا بشوي بشوي نبدو بشوي بالحاجه بالحاجه، ومن بعد نكونفيغوري ليه les adresses نتاعو. باهي، عطانا هو زوز الوالا. كي باش نبدو باش نعطو assigner، باش نقرص واحد هاويني assigned interface، باش يقول لي تحب تخدم على les VLAN، باش نقول له لا مازلت منحبش. هاكم قلت لكم عليهم اللي هما 6 interfaces، باش نقول له EM 0 راهي نتاع ال WAN، EM 1 تاع ال LAN، EM2، EM3، EM4 و EM5. قال لي تحب تسجلهم؟ قلت له yes. اخر حاجة تو مش نعملوها ومن بعد نمشو نلانسوه. هو ما يتلانساش خاطر automatiquement ال pfSense يعمل blocage à اي trafic تابع ال WAN. نحنا باش نمشو نحلوها، باش نعملو allow all for WAN، معناها بلغة اوضح ويعمل blocage. علاش يعمل blocage؟ تخيلوا انتم firewall نحنا تو نكونفيغورو فيه ويدخل لنا فيه un virus، une attaque في نفس الوقت واحد من ال configuration نجم يعمل لنا attaque ويخلينا backdoor في وسطه. Donc شو يعمل هو؟ Automatiquement يبلوكي اي trafic جاي من ال WAN. نحنا ايش باش نعملو؟ باش نحلوه ال trafic هذاك، معناها باش نكتبو une commande. ال commande نكتبو shell donc 8. ال commande هي شنو؟ Pf S majuscule ssh.php playback enable، on va enable allow all WAN. كان ما عطاكمش ال message هذا ثبتوا في الكتيبة نتاعكم غلطة ولا exit. به في الفيديو هذه تو normalement كملنا. الفيديو الثاني باش نلانسوه directement على l'adresse هذه 192.168.46.130. Merci pour votre attention.